اليوم ان شاء الله وياكم راح نسوي لكم اكله حسب الرغبه والطلب. هي اليوم كبسه الدجاج بالطريقه كلش حلوه وراح تعجبكم وسريعه. هنا عندي دجاجه واحده منظفه ومغسوله ومنقوعه بملح وليمون وخل. وهنا عندي طبعا اول حابدا بالبهارات. البهارات الكبسه هي عندي كفنيه ليمون، عود قرفه، مكعب ماجي، ورق الغار، بهارات كاري وكبسه، شوية معلقة، نص معلقة كمون، نص معلقة بابريكا، نص معلقة كركم، ملح أسمر، ملح عادي. نجي هنا عندنا طبعا مطلوبة بالكبسة بصل مفروم ناعم، طماطم مقطع مكعبات صغيرة، برشة جزر مبشور، واحد ثوم، راس ثوم، اصبعين شطة، قرن شطة، اثنين حسب الطلب. هنبدأ وياكم إن شاء الله راح تعجبكم كلش حلوة الأكلة وبطريقة كلش حلوة. حطينا هنا الدجاج بالتوابل والبهارات على مود تاخذ من ريحتها خمس، نغطي عليها لمدة 5 دقائق، وبعد كده أضيف لها المي الساخن. بعد ما قلبنا الدجاج بالبهارات أخذ ريحة من البهارات، أضيف المي الحار، ضفت له هنا المي المغلي واتركها لحد ما شوية تستوي الدجاجة وارجع ثاني. رجعت لكم هنا ثاني. طبعا انا طلعت الدجاج اثنينهم من الشوربه، خليت الشوربه مثل ما هي هذه. هسه اجي اضيف الرز مغسول ومنقوع نص ساعه، اضيف الشوربه مع الدجاج. هنا طبعا ضفت الشوربه، ضفت الرز هنا للشوربه مع الدجاج واتركها على النار. طبعا انا هنا عندي اثنين الدجاجه طلعتها، احطها هنا وادخلها الفرن، ادخلها جوا الشوايه. طبعا الخلطه مالتها اللي اسويها لها دلوقتي تشوفوها، معلقه، نص معلقه بابريكا وملح فلفل، واخذ طبعا عليها نص ليمونه اعصرها، واضيف لها معلقه صلصه، شويه زيت على مود ادهن الدجاج من فوق بالتحمير يحمر حلو. هاي الطريقه تحمير الدجاج. طبعا الفرن شغلته وجاهز. ادهن الدجاج هيجي. بعد ما دهنت الدجاج ادخله الفرن بهذه الطريقه على ما ينشوي. ادهن الدجاجه كلها بهذا المخلوط الصوص لما تطلع لونها حلو مال الكبسه. اهم شي تحطين الليمون على الشويه، الليمون يعطيها نكهه ويعطيها لون كلش حلو. هنا جاهزه ادخلها للفرن. ولهنا تنتهي طبختنا لهذا اليوم. ان شاء الله اتمنى اعجابكم ورضاكم لهذا اليوم طبختنا. الى اللقاء، وان شاء الله اشوفكم على خير.